كانت اول حصة تدريبية للمنتخب اللي غيمثل كينغز ليغ. بطبيعة الحال المدرب ديالو، الرئيس ديالو الياس المالكي. Conférence de presse البارح، غيسطيني هذاك الشيء نهار، والله حتى غيسطيني. سولو، قالوا لي: انت زعما شنو الدور ديالك؟ قال لهم: انا مدرب ورئيس، بحال مندوزا. تحية للسي مندوزا. البارح كان الحضور ديال بعض اللاعبين اللي كانوا bien sûr اللي غيكونوا في اللائحة الاوليه. قال لكم في ال conférence، قال لك اللائحة الاولية ديال الفريق اللي غيمثل المغرب في الكينغز ليغ. على مازال. كان البارح كان سكوما، ايوب سكوما. كان سعيد فتاح. كان capitaine حدراف. زكريا كان سعيد فتاح. سعيد فتاح. كان داك كان مجيد. Oui. مجيد الخالي également كان. كان le petit داك واحد. مهدي. مهدي عامري. مهدي عامري تا هو كان. مهدي عامري c'était un champion du monde ديال freestyle. البارح الفريق ديال يمثل المغرب في الكينغز ليغ فاز في مباراة وديه اولى تحت قيادة المدرب الياس المالكي، فازوا ب8 وقيلا ل2. مستوى ممتاز في انتظار التحاق بعض اللاعبين كذاك اللي كما قال الياس غيمثلوا المغرب ان شاء الله في الكينغز ليغ. ودوي على واحد le point très كريم. important غندوي عليه دابا شويه، معنا ربع ساعة ان شاء الله غندوي على، نرجعوا ندوي على الكينغز ليغ، ماشي غندوي على un point très important، vraiment très important دوي عليه الياس البارح. عز الدين. انا سمعت سميات vraiment équipe nationale ديال بصح. لا، ناضين ناضين. زعما شو انا تنقول لك، زعما بهاد السميات اللي قال الياس المالكي، زعما راه يديو البطوله. Oui. متولي، ياجور، زعما وكان لولا السميات الظروف اللي تا هو. لولا الظروف تا هو كان حقق ليه. لا. الحمد اللي لله. عجبني اللي قال لك هضر مع الصالحي. اللقطة لولا قال له الظروف في الكره. قال له عندك الكيلويات بزاف. قال لي Sélectionneur. هز البوا. وقال له والمالكي وسميتو السي الصالحي قال له صافي نمشي ندرب واحد سميتو ونجي واحد 30 يوم. لقيتها كره عند l'équipe ديال الكيكس ليغ تمثل المغرب، لولا الظروف ضرب كره في الزعه، قال لي كون كان شرجم كل ما كيتيها. Bon. Oui, c'est sympa. Très sympa البارح، vraiment c'était très sympa. لا، très sympa parce que هاد اللعبة هادي تولي مشهورة بزاف. عقلوا عليها شنو نقول لكم. دابا راهما تيلعبوا قدام 30، 35 الف، 40 الف. Oui. زعما خصهم ياخذوا هاد الشيء بواحد خصو ياخذوا شوف بواحد الجدية. Exemple البارح في ال match préparatif ديال l'équipe اللي غتمثل المغرب في الكينغز ليغ، في le live اللي كان مطلوق bien sûr في la chaîne ديال الياس المالكي، البارح كانت facile واحد 75 الف واحد كتفرج في ال live. راه عمر نو كامب البارح، ذاك الماتش ديال المنتخب ديال الفريق اللي غيمثل الكينغز ليغ راه عمر نو كامب. متى كريم؟ اه. تندير نداء. نداء. نداء، الا احتاجوني هاني هنا. عنده une équipe تبارك الله. لا، احنا متفقين شوف على من غير كره، c'est l'équipe اللي qui travaille derrière الياس. Oui mon cher ami. انا ما عرفتش. شوف équipe. Équipe. كاينه équipe من وراه، oui. Équipe موراه. لا، حنا انا بالنسبة للعابه اللي اختار، حنا متفقين في la liste اللي دار. ما لاحظتيش؟ متفقين، ما كاينش اول مدرب كيكون عليه اجماع، فهمتي؟ 75 الف واحد على اجماع. لا، والطريقة كيفاش حاطهم، هادو غيلعبوا هنا، هادو هنا، هذا هنا، هذا هنا. شوف حنا متفقين. نعم اخويا. هذا خاصو directeur sportif، خاصو هادي. انا تنحط la demande، فهمتيني؟ صافي، مزيانه مزيانه حتى هي. صافي، زعما انا تنحط ما لا بغاو شي حاجة وتنهضر معاك بصح. وصافي، حنا النداء راه دار، حنا شنو ندويو؟ فهمتيني؟ تنبيع راسي. نتمناو انهم زعما bien sûr يشرفونا احسن تشريف ان شاء الله في la كينغز ليغ. لا، غيكونوا مزيانين. في la كينغز ليغ اللي باقي لنا تقريبا واحد شهرين ونص كما قال الياس البارح، يكونوا في le niveau. لولا الظروف bien sûr غادي خدمتو. شي شهرين ونص قال لك. لا لا. لكن الدراري تبارك الله، شوف اللي كانوا البارح تبارك الله، لا زكريا لا سكوما لا سعيد، باقا ال forme، باقا ال forme. اتمتع. مع ايوب. ما باليش. اتمتع اتمتع. سكوما ما يمكنش. اتمتع. ما يمكنش سكوما. كان خاصهم المهم. سكوما روماريو. ما كاينش. لا لا، ما تكون ما كاينش. انا خويا الياس. دخل سوق راسك، خلينا نخدم وطني. الياس ما خاصك والو. ابقى المدرب الوحيد اللي ما تقدرش ت critiquer الياس المالكي. تحية للدراري، bien sûr غيمثلونا في la كينغز ليغ، تظاهرة دولية bien sûr اللي. حنا كنضحكوا دابا، ولكن راه vraiment عندها sa valeur، غتولي عندها la valeur encore plus d'ici من هنا قدام. غتولي تظاهرة اللي غادي تنافس و le foot à 11. انا j'en suis sûr et certain بانه la Kings League ولا ال foot à 7 ولا هاد la Kings League surtout، لانه هي الاولى، غتبرزط شوية الفيفا، غتبرزط شويه. عندنا شوية ديال غتبرزط شويه. شويه ديال التزنزين، غادي تعطيهم شوية ديال هذا، puisque normalement ملي كنشوفوا الاعداد ديال الناس اللي كثر. لا، كتشوف les stars اللي كيجيو يلعبوا فيها. لا، وحتى بالنسبة راه قلتها قبل، دابا بالنسبة les occasions، دابا شنو هو الكور؟ الكور هي les occasions اللي كتكريا و les buts فاش كيتماركا وهذا وداك الشيء. ملي كتشوف ال foot، كنهضروا الفوتسال ولا ال foot à 11، ال foot à 7، ال foot à 7 تقريبا قريب شوية ال foot à 11، donc فيه l'intensité، فيه les occasions بزاف، فيه la technique، donc الناس كيبغيو يشوفوا هذا الشيء. انت ملي كتكون واحد اللقطة في الماتش مثلا foot à 11، كتكون شي geste technique ديال شي لاعب، رونالدينيو، ميسي، هذا، donc كتبغي تشوف des gestes بحال هكا. هما عندك في ال foot à 7 وكتشوفهم تقريبا في ديك الماتش كامل، وانت كتشوف des gestes techniques، كتشوف des combinaisons اللي كيداروا، donc bien sûr غادي يديروا لهم شوية ديال la zizanie. Mais les stars كيلعبوا، لعب كاسياس، لعب رونالدينيو، لعب شكون عاوتاني لعبوا في ال Kings League؟ كلشي، اغويرو. كون اغويرو هو كيلعب مع فرقه دابا actuellement في ال Kings League. Oui، توتي. بيكي تا هو لعب في الاول في ال démarrage ديال la compétition هذا العام، la promo ديال la saison. انيستا je crois. انيستا لا لا لا. مازال. انيستا لا. كان كريم. توتي، توتي. هذا العام la promotion ديال la saison ديال Kings League شكون اللي دار؟ دار يامال، هو دار la promotion ديال هذا العام. Oui. Oui. سمعتيها كريم؟ لا لا، الناس شنو باغيه؟ حيت بحال اللي قلت، بحال اللي تنهضروا عليها شحال من خطره، هاد الكره اللي ولينا تنشوفوا ولات واحد الكره زعما صافي باينه، زعما بحال اللي تنقول لك الطوبيس هادي ديك الشيء، زعما ولا هادشي باين. تتفرجت هاد السيد هذا جا وغير شويه، ماشي شويه، غير بزاف. بزاف، عندها règlement ديالها بوحدها. ها. ال règlement ديال Kings League بوحدو. Voilà، تيبداو واحد contre واحد، تيجريو دايرين بحال داكشي ديال ال water-polo، parce que ال water-polo ملي تتلعب تتختار واحد هو اللي تيمشي، تيحطوا الكره في الوسط وتمشي تجري تلعب بالزربه باش تاخذ الكره وتصيفطها لصحابك، فهمتيني؟ خداوها باش تعرف. انا اللي تيعجبني هي ملي تمشي تسرق شي حويجات من لعب اخرين، من العاب اخرين، وتدخلهم في واحد اللعب جديد. بحال دابا ال foot بقات الكره هي الكره، واني داروا هادي تيبداو بواحد، تيوليو جوج، ثلاثه، اربعه، هما طالعين، وتيمكن لك تخرج ما حبطش كل شيء، مازال ما حبطش كل شيء، ولكن quand même c'est ما عندي ما نسالهم، c'est الناس باغيين هذا الشيء، الوقت باغيين هذا الشيء يشوفوه في التليفون، في هادشي بحال تقول انت كريم في تويتش وما عرفت هذيك، ما عرفت هاد les nouveaux réseaux sociaux ديال ال sport وديك الشيء. برافو عليهم. السيد راه كان خدا بعدا la Coupe Davis وقلبها. Oui. فهمتيني؟ Bon، ما نجحتش بزاف parce que وقع له مشاكل وديك الشيء، واني هاد ال football هذا، هاد الطريقة الجديدة ديال الكره تنجح مزيان، تنظن تنجح. طيب، حنا غادي ديال اليوم باغيين هاد الشيء. غادي نواصلوا الحديث ديالنا، غادي نسمعوا شنو قال الياس على ال Kings League في اول ندوه صحفية ديال الفريق اللي يمثل المغرب في la Kings League، في التظاهرة الدولية اللي كتلقى اقبال كبير، vraiment اقبال كبير على هاد la compétition. كنقبل الياس المالكي قال البارح بانه هاد ال nouveau foot جا لانه ال foot à 11 ولا باسل ولا ممل. متفقين معاه؟ ماشي ولا ممل كريم، خصو مازال اللعبة ديال كره القدم ديال 11، التيرانات عامرين، كلشي يتفرج. خصو يتغير شي شوية وخصو يتبدل شي شويه، خصو يدخلوا عليه شي حويجات زوينين، بحال اللي تنقول لكم توليو ثلاثة ديال نص ساعه، في نص ساعه، في نص ساعه، نبدلوا. خصو يتطور ال foot à 11، خصو يتطور. خاص ترجع le plaisir. ديالو، يتطور شي شويه. خصو ترجع لعيبات جداد. خاص ترجع اللعبة كيف كانت. خصها تولي شي شويه. هذيك الشيء، شوف كريم، ديك الشيء اللي كنت نقول لكم شحال هذه خصهم يطبقوه. انا سمعتوا القضية ديال لاسانا ديارا، سمعتوا ديك الشيء اللي وقع؟ انا honnêtement ولات مملة عاوتاني الكره. واش ولات مملة الكره foot à 11 حيت ما تطوراتش ولا حيت ولاو بزاف الماتشات؟ راه حيت ولاو بزاف الماتشات. لا، le football، ال football 11. انا نقول لك تبقى كريم. اي خويا. سير. لا، قلت لك حيت ملي كيوليو الماتشات بزاف. Automatiquement كتقتل شوية داك الشغف. دابا نعطيك مثلا، تقول لي مثلا غيكونوا ماتشات كبار، غتكون مثلا، دابا ناخذ exemple مثلا الرجاء مع الوداد، كنتي كتسنى مثلا الرجاء غتلعب match aller-retour مع الوداد، شوية يقدروا peut-être وقع يطيحوا في كاس العرش، mais ملي كتولي غطيح معاهم 6 7 8 مرات في العام كتنقص داك l'impact، غنربح هنا غنخسر هنا، الماتشات غيبقاو غاديين بحال هكا، donc كتنقص داك الشغف ديالهم. الكره خاص ينقصوا les nombres des matchs. وثاني حاجه، بالنسبة le rendement ديال les joueurs، راه c'est pas possible باش انك تلعب داك le nombre des matchs، راه ما يمكنش. راه واخا تقول لي لا حكا كاين les moyens de récupération، كاين، راه ما تقولش، راه في الدماغ ديالك راه ما يمكنش انك، راه ما يمكنش ان غير حيد اللعابه، غير المدربين داخلين conférence de presse قبل الماتش، conférence de presse من ورا الماتش، واش راه صعيب، راه داك الشيء راه c'est un routine اللي يوميا. لا، conférence de presse avant et après كاينه برا، ما عندناش هنايا. حنا عندنا غير après match، ما عندناش avant match. ما عندناش avant match. ما كاينش ال conférence. الحمد لله، بعدا ما حنا حيدنا وحده. لا، هي خصها تكون صح. avant خصها تكون صح. هي normalement خصها تكون، normalement خصها تكون. كريم. Le contact ما بين الصحافة والمدرب واللعابه le jour du match، y a pas de contact avant match، فهمتيني؟ Le seul contact اللي كاين هو le jour du match. خاص avant match. اسمع، كون نجيو نديروا واحد الاحصائيات ونشوفوا في هاد 50 عام التالية اش تغير في كره القدم، زعما في le jeu، في le règlement اللي تغير. زاد الفار. هي حارس المرمى. لا، الفار هذيك بوحدها، هذيك c'est une technologie دخلات، c'est bien. اللي تغير هو الجول ما بقاش كيشدها بيدو. الجول ما بقاش يشدها بيدو. وشنو نزيدو نخمو؟ شنو داروا؟ هذيك ال cooling break اللي تيشربوا الماء. ملي بحال الصهد. شنو تبدل؟ شنو تزاد اخر؟ شنو تبدل في الكره؟ شنو تبدل؟ صعبوا شي شويه. تبدلت l'intensité. لا، كندوك على ال règlement، على ال règlement. ال règlement، فهمتيني؟ ما تبدلش شي حاجه. Donc باش نبدلوا الكره محتفظة بزاف على القوانين تاعها، ما بغاتش تغير، ما بغاتش تبدل، ما بغاوش يطوروا شي حويجات، فهمتيني كيفاش؟ البيلانتي، كاين بيلانتي تما غير ما شوف، شتي الميريكان ملي كانوا خداو بغاو يلعبوا ال soccer بشحال هادي، حتى هما كان عندهم ديك القضية ديال طلع بالكرة وفي البيلانتي بحال اللي تيديروا في الفوتسال. فهمتي؟ حتى هما كانوا تيديروا ديك الشيء، وانا راه في الثمانينات كانوا تيديروا هادشي. الكره خصها تغير شي شويه، خصهم يلقاو حلول جداد، la touche تولي بالرجال ويدخلوا شي حويجات باش الناس ينشطوا شويه. الناس عياو، الناس عياو بهذا الشيء. Donc ce qui fait HBA qu'on le remercie، قال لك le nombre de changements. ولكن من الكوفيد زاد، في كوفيد nombre de changements، خصو يتحيد مورا كوفيد normalement. لا. ما تحيدش. كانوا دايرين باش يحيدوه، oui c'est vrai. ولكن خصو يتحيد، ولكن بقى. حيت le nombre des matchs، حنا كنهضروا، حنا رجعنا لها، ما يمكنش، حيت لقاو ان مزيان يبقاو دوك les changements، les 5 changements مزيان. في 50 عام تبدلوا جوج الحوايج. تحيد كما قال لي هشام دائما، تحيد الهدف الذهبي والهدف الفضي. هذاك خصو يبقى، هذاك خصو يبقى. الناس يخموا معنا. هذاك كيسكت. هذاك كان خصو يبقى، ال but en or هذاك عنده حلاوة ديالو. تماركي وتسالي. وشنو 3 متر الرباح. تماركي تسالي، لا غير نتفرجوا. علاش؟ كان حلاوته ال but en or. لا لا، ماتش يعني كون يديروا ماتش ما فيهش ال match nul، ما تربح ما تخسر. ضروري. هذه صافي. شوف، هذه السي عز الدين متفق معك فيها، ما غيبقاوش عباد الله، غيولي كلشي باغي يماركي. ما كلشي نماركيو، ولا ما كانش نكملوا بيلانتيات. لا، ما كاينش بيلانتيات. باش نبقاو لاعبين تيماركي. الا ما ماركوش يخسروا بجوج. لا، ما يمكنش. هذا من نص كاس قال يخسروا بجوج، هذا الا مشيتي، شوف شوف، الا مشيتي تقول لي غنلعبوا وحده فقط خاصها تربح، ولا ما ربحوش تمشيو بيلانتيات، راه رجعتي هي نيت. يبقى غادي ديما. بيلانتيات، غادي معاك بيلانتيات. لا لا، خص شي حاجة حل واحد اخر. بقى غادي معاك حتى البيلانتيات. خص شي حل واحد اخر. حيت البيلانتيات انا انت اللي كنتي قوى مني، غنبغي نبقى غادي معاك البيلانتيات ونلعب على les chances ديالي في البيلانتيات. هذيك راه تخدم عليها، c'est une tactique باش دير التعادل، شغلك ديك الساعه. راه الفراقي خصهم يديروا المجهود باش يماركيو. الفراقي اكثر من النص كلشي كيلعب على التعادل، شكون كيلعب على الرباح؟ شوف، الفراقي اللي كيلعبوا pour les victoires معروفين. d'ailleurs تعرفها غير من، انا je sais pas كيفاش، شنو les barèmes ديال les primes في les clubs، mais انا دزت des clubs ما فيهمش، في les matchs nuls ما كاينش، ما عندكش une prime، que ce soit à l'intérieur ولا l'extérieur، ما كاينش une prime. لا، دابا باش خليني نكمل لك، دابا انا نشرح لك الفكره. يلا. ملي كنقول لك ان ملي كيقول لك مثلا كتكون في un club، كيقول لك la prime بالنسبة مثلا ال match nul ما كايناش، que ce soit في à domicile ولا l'extérieur، donc انا راه كنلعب pour la victoire. وفي d'autres clubs كاين les matchs nuls في ال terrain ديالهم، donc انا لا لا. دابا انا كنعطيك شي حوايج اللي كاينين sur terrain، هادشي كاين. كاينين دابا. اه، دابا كاينين. وكاينين دابا، ولكن في التالي الماتش الا درنا كلشي يربح، غادي تلعب الكره باش تربح، ما كاينش تربح سميتو، نمشيو للبينالتيات، يالوغ نمشيو، خلي الاخر يقلب على التعادل شغلو. par contre ندير واحد الحاجة اخرى، ما كاينش غير ستة les remplaçants، ابدل شحال ما بغيتي في الماتش، دبر راسك. اللي بغى، كان عندك l'arrière central بغيتي تخرجوا خرجوا، وفي وسط الماتش عاود دخلوا، دير بحال ال hand. بحال ال hand، football américain وداك الشيء. واحد السؤال، دابا قلت لك النهار بغيت نعاود نقولوا عاوتاني، واخا دابا الا بغينا نديروا التغييرات كاملين في الكره، في ال foot à 11، واخا خلي الكره بحال هكا اللي كنلعبوا دابا خليها بوحدها، ونديروا رياضة اخرى سميوها كره القدم، شي حاجة اخرى، ودير بها هذه القوانين الجديده. عبد العظيم، عبد العظيم، سمعني في هذه la tactique هذه. دابا ماتش ديال الكره، اول حاجة زعما بالنسبة لي، اسمح لي عز الدين قطعتك، اول حاجة je pense بانه خصنا نقصوا la durée ديال الماتش، حيت دابا تفرج 90 دقيقه. نص ساعه، في نص ساعه، في نص ساعه. بزاف. لا، على حسب الماتش. بزاف. على حسب الماتش اخويا كريم. كريم، كريم. كاين ماتشات تتفرج فيهم 90 دقيقه. ليفربول ارسنال. وعلاش ماشي كلشي يلعب بحال هكا؟ هي اللي كيهضر دابا عليها السي عز الدين، علاش ما كلشي يلعب بحال هكا؟ عز الدين. اسمعني اسمعني، دابا خيل الماتش ديال ال foot، عندك 23 واحد في la feuille de match، ياك؟ هما اللي تيكونوا، وعندك الحق تدخل شحال ما بغيتي وتخرج شحال ما بغيتي، عندك الحق. خيل راسك لاعب رابح ب2-0، تقول اجي بلاتي غادي ندخل غير les défenseurs باش يدافعوا مزيان. الا بغيتي، الا رشقات لك دخلهم، الا شتي القضية ماشي هي هذيك بدل من في l'attaque، دخل ستة اخرين في l'attaque. خلي اللاعبين سميتو ما نبقاوش عوالين حنا على كريستيانو رونالدو هادي marquer وميسي هادي. دخل في l'attaque، خرج خمسة ودخل خمسه، غير ضرب الحساب كيفاش دير باش تخرجهم وتدخلهم. العاب بحال ال hand، ملي تكون فرقتك هاجمه اسيدي، يلا ralentissez ال ballon اللور وقول شي ثلاثة من اربعة يخرجوا ودخلوا حنا اخرين، يلا زيد، يلا طلعوا لنا. خصنا نلقاو شي حاجه. bon دابا تخربق، ولكن خصنا نلقاو شي حاجة جديده. il faut que le jeu s'accélère، il faut qu'il y ait النشاط شي شويه، وتحس فرقتك ماشي بعد شي وحدين تتمل الكره كاع. خصنا نلقاو شي حاجه. ما عرفتوش متفقين معايا؟ مثلا انوار صيفط لي message، الصديق ديالي انوار، قال لك في حال التعادل ما بين deux clubs moins 1 point كل فرقه. ها هو انوار اتفق معاه، هاد انوار. لا، كملوا بيلاتيات، كل شيء يربح. قلت لي كنخربق. هذا مجنن صاحبي. صاحبك ما في يدو شيء. مجنن صاحبي. حيت اتفق معايا. من امجنن واقيلا. حيت دابا حيت قلت لك اتفق معايا رديت جواب مسكين مسطي، واخا. bon les amis. خصنا الجمهور يخرج فرحان، واحد من الجماهير ديال الفراقي يخرج فرحان. والله شوف. اللي خاص. الشيء بالنسبه للجماهير، الشيء ملي كتكون الماتش في المستوى بغض النظر على النتيجه، وكاينه عشنا هنا في المغرب، كاينين جماهير ديال بعض الاندية اللي ملي كتكون la performance ديال الفرقه، واخا كتكون ماشي الفرقة ديالك، الفرقة المنافسة كتقدم واحد الاداء اللي هو مزيان، كتنال الاستحسان ديال الجمهور. الجمهور كيخرج، الجمهور باغي يتفرج. كاين الجمهور اللي باغي يتفرج في الكره بغض النظر. تكملوا الماتش بالبيلانتيات، هذه يكون ناشط. غيكون suspense مزيان، ولكن ديك الساعات خاصنا نبدلوا les points، غتولي 3 points، 2 points، 1 point، 0 point. لا لا. الا ربحتي بيلانتيات، ماشي ربحتي ب لا شوف، 3 points، 0 point. بغيتي بحال ربحتي بالبيلانتيات. 2 points. لا لا لا، لا لا، 2 points 0 point، 2 points 0 point، 2 points 0 point، دبر راسك. ربحت انت.